مرحبا، يسعد لنا اوقاتكم. باعتبار اجى رمضان ان شاء الله عقبال كل سنة الهي. هي الزاوية عنا كانت ل pharmacie، بتعرفوا بطون مساويتها. هلا باعتبار اجى رمضان ينعاد علينا وعليكم بالخير، فهيك. أو. ام رضوان أنا ما في صوت خالص، رايح على الصامت اليوم ام رضوان. أنا اليوم معكم على الصامت. خليكم معنا شو نعمل هيك شغلات عملات إن شاء الله. إن شاء الله كل عام وأنتم بخير. بصراحة ما عندنا غير هالزاوية بالبيت، هو في هي الطاولة الواحد يحط عليها أشياء حلوة يعني، بس والله أبو اليوس ما في داعي. المهم فكل شيء يتعلق على الحيطان على الرفوف على العيلة يعني. خلوكم معنا نتفرج. يسعد لي أوقاتكم وكل عام وأنتم بخير. رمضان ينعاد علينا وعليكم بالخير والصحة والعافية. بعتذر منكم، أنا صوتي أبدا أبدا يعني ما له مسموع وما مفهوم، رايح بالمرة، بس لازم أصور هذا الفيديو. خلص اليوم وقفت رمضان، أجلت كتير الفيديو لبين ما أطيب وأصحصح شوي، بس ما قدرت يعني لآخر لحظة وأنا لسه مرضانة، فقررنا خلص بدنا نصور الفيديو. ما حسمعكم معكم صوت كتير مشان ما يكون في نشاز بالفيديو، رح أخلي التواصل كله مع أبو الرود. الله يسعدكم، وإن شاء الله رمضان يجمعنا دائما معكم على طول على الخير والصحة والعافية. رح أقلب الكاميرا ونشوف تجهيزات أبو الرود شو بيعمل. يوسف فورا أذى وقلع الفانوس من الضوء. طبعا هي انحلت، هي ما انحلت، هي راح هون الضوء على الكب. طلعت ما شغالة خالص. شغالة، بدي اشيلها من قطع السلك. أذى يعني كان عم يأذي يوسف، صار أبو يوسف. بقى مو أبو يوسف. ايه سكر الباب. وانت أبوه ليوسف؟ أبو رضوان. أبو رضوان أنا. أنت أم يوسف. يا يا شو يا مالك مو؟ أنا أم رضوان. يعني أنا جبته. هي أول مرة بشتري شغلة برمضان. أيوه، هي الشغلة الوحيدة اللي اشتريها. العادة أم رضوان هي بتتفنن. والله ما تفننت هذا، هي السنة ما تفننت أبدا لأنه وضعي ما مناسب أتفنن. صورين على بطتنا على الكرسي. يا لطيف، دايما موثقات وقعاتك. سوبرمان. سبحان الله. هذاك زحفته. حلو. مو؟ ما بعرف، حلو حلو، okay. حلو حلو. هي شوفوا رح اقول لكم ليش، لاني هون القعده بدها تصير. هاي الطاولة بدنا ناكل عليها نفطر كل شهر رمضان. شوفوا هاي الطاولة اليتيمة الصغيرة المنمنمة، هي هي طاولة السفرة عني. هاي طاولة سفرتنا، وهذا الكرسي. بس بدي اشيل الوتشل والجاه هدول بدي اشيلهم. بركي بنص رمضان بنعود بنجيب، ما بنجيب طاول، بنبرك على الخشب. لا بنص رمضان ولا رمضان. ما بدك. الحمد لله جبنا الفانوس. طلع طلع بربك، شيله شيله برا. فانوس رمضان. جيبوا لي فانوس رمضان. الله يسعدكم. ايه شوفوا هون هيك بدنا نحط القرآن هون، و كبست ايدي بالغلط. بدنا نحط القرآن هون، وتحت الطاولات ما في عندي شي لإلهم، فما في مشكلة. وهون هدول الفوانيس، هدول البلورات ما عرفت ايش بدي احط فيهم. بدي اروح اشتري فانوسات صغار هيك، فانوسات وين ايديك يعني، فانوسات صغار مشان احطهم بقلبها. وال طاولة ايش اسمها هي، شاشة التلفزيون. نقطة واصبعة بس بدها مسح. هلا ابو الرد كلها بظبطها. ايه الله يحن علي. انت ما بتخلينا نسطع على الشاشة. هون في كركبة، ما هي مشكلة عادي. وهون في كركبة، لسه في عنا هذا الضوء كمان بدنا نركبه، بس ما عم نعرف وين. بظن نحطه على البرداية او نحطه على هذا الحيط، ممكن، ما بعرف، ماني متأكدة. لنشوف ابو الرود. في عنا اكلات طيبة هنيك، شوفوا في اكلات طيبة. هلا بس خلصنا. هيك هون. ايه عن جد حلو، بلشت هيك زينة رمضان تبين يا جماعة. والله رمضان حلو يعني بالزينة تجي بهجة، بتحسوا انه هذا الشهر يعني هيك انه في شيء جديد داخل لبيتنا، صح؟ احلى شهر والله. اي والله، ان شاء الله ينعاد علينا وعليكم بالخير والصحة والعافية. والله يتقبل مننا الطاعة يا رب. وزعتوا شي على رمضان؟ بدي يوزعوا؟ بدي يوزعوا شغلة هيك صدقة يعني. إيه طبعا. أو شي يعني، إن شاء الله يكون خير، يعني وجهه خير علينا. نوزع شغلة أوله مشان هي ما لها علاقة بالفطرة. طبعا. انتو فطرتكم لمين بتعطوها؟ احكوا لنا. حلو ما؟ ايه. انا كثير حبيته. ايه لأنه هو نقى. هيك. يا عيني عن جد كثير حلو. مكتوب عليه مبارك عليكم الشهر. هيك شوفوا ما أحلى. هلا شوفوا هي حركات ريان، هي رح تستلم التصوير. هلا أنا بس هيك رح استلم اللوجو الحلقة والهيك قصص. انا رايي بس هدول حطيهم. بس هيك؟ بس إيه؟ هدول بلاهم، هدول هنيك. وين ما بدك، أنا ما أنت طلع وين بدك تحط. وأنا فضيت هون للصراحة هدول الرفوف خلال شهر رمضان. كان في هون مجموعة pharmacy أنا كنت أحطها، فضيتها خلال شهر رمضان كرمال القعدة لأني رح تكون هون، فكل شي لازم يكون متابع بعضه بإذن رب العالمين. فمشان هيك أنا عملتها بس ل إن شاء الله رمضان يعني. ايش جواتهم هدول؟ بدي أجيب فوانيس ناعمة مثل هدول. شوفوا، شوفوا هذا الفانوس ما أحلاه، ضيقة شوي. شوفوا يعني مثلا هيك. ايه. ولا ما حلو؟ لا حلو. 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 ايه هيك بدنا نحط فانوسات. هدول الصغار أحلى حاج. مثل ما بدك. كان في آية قرآنية ما بعرف، ما بعرف مع هدول. ما بعرف. لا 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 لا، بلاش تخبصي. هلا بالليل بطلع بس انت يعني بس حدا انه شيء ينتبه انه معك فانوس. انتبهوا ما لا مسحر مع واحد. مسحر. جهزوا لي حالكم بالسحور على الدبك والطرق. سمعكم اليوم الصبح. والرقص اليوم ان شاء الله. كل الكرة الأرضية معهم طبلة. الا بتركيا. إلا بتركيا طبل. طبل تبع الأعراس. يعني اللي ساكن التاسع طابق بده يسمع. في عبريوك. وبيكون معهم على الموتور هنن. إيه؟ ويلا صفقوا طرقوا ويلا يلا يلا. والله حلو. لا مو لهالدرجة، نحن بنعرف طبلة وبحكي، هاد لا بحكي ولا شيء، تصفير وبدق بالطبل. بموت فيه. يه؟ مش الغاية دي تحكي معه انت؟ لك هو في حق فيه. دي بقول لكم وفيقوا على سحوركم، فيقوا. ابو غالب اشباك اما فيقوا لابو بشير. الغرض من الموضوع انك تفيقي، مو غرض تسمعي شو عم بقول لك. يعني هو عم بقول عم فيقك مشان تحكي مثلا تليفون، عم فيقك مشان تحكي معروف الموضوع، مشان تصحي. لا هذا الموضوع خلاص انتهى يعني. يا اخي متضامن مع البلاد، متضامن. ايش بدي اقول لكم؟ انت روح وتعا وروح لهنيك وقف بالزاوية قطعي لا قطعي. ما قطع شيء. اكل التمر كله. لك نصور نصور. تقريبا خلصنا. شوفوا هلا بعرف انه هدول فيهم عيد مبارك من هديك السنة، بس يلا معلش مرقونا اياه. تشوفوه وينه؟ شفتوه؟ قاعد. لسه القرآن بدنا نجيبه ما جبناه. شوفوا لي هون، شوفوا صارت حلوة. يعني هلا هي زينة كتير بسيطة، بس انه ما نسينا الشهر. هلا هي الركوة بدي احط فيها قهوة مرة لحتى نشرب، جبنا قهوة مرة. هي العربية انا اللي اخترعتها. حطينا فيها هاي الشغلات، وهون كمان وهيك. ورمضان يجمعنا على خير ان شاء الله. بس حلو حلو صار، يعني شيء بسيط بس انه مرتب. صح براد؟ صح الليلة. صح الليلة. بقيان عنا هاد. لك والله بلا. لا ما بلا. يا ربي. خلص بس بقي هذا يعلقه هون كمان ونشغله، وبنرجع لكم لحتى نشوف بقى الشكل النهائي ونختمه للفيديو. عبصفن ابو الرود خلوه. تعرف الجديد. تعا ابني تعا، الله يرضى عليك، ابوك عم شغلني انا مرضانة. فرد له اياه. محل الكهرباء ما عنده حبال كهرباء، ما احنا عندنا. نحن عندنا حبال كهرباء بالمطبخ في نفسه، قومي ورجيني اياه، قومي. ايه هداك للمطبخ، ايش دخل هون؟ المطبخ وهذا الحيط هذاك. هذا صغير. هذا كبير. لكن والوسط. بعدين هذا الهلال ونجمة، هداك فانوس اجباري. يا رب ما لنا غيرك يا ارحم الراحمين يا رب. ابو الرود ما نبلش الشهر ها؟ شوف غير نسوان شقد مكلفة رجالة. خليني ساكتة. ساكت ساكت. رح سكري بقى ما شو؟ سكري. شو؟ نعم؟ يا والله ضربني. يومي يومي. يا أنا مرضانة. وهذا الشكل النهائي لغرفة القعدة. شوفوا عن جد طلع كتير حلو. قال لي أبو الرود ما حلو، لا حلو طلع. طلعوا هيك. على فكرة شي كتير بسيط وما في هيك تعجيق أبدا أبدا. نحن أخدنا بس هاي الزاوية، وحتى شوفوا شي كتير بسيط فيها. إن شاء الله ينعاد علينا وعليكم بالخير والصحة والعافية، ورمضان يجمعنا دائما على خير. الله يتقبل مننا طاعاتنا، وإن شاء الله صيام مقبول وفطار شهي. واحكوا لنا أول يوم رمضان إيش بدكم تفطروا. هلأ رح نزل إن شاء الله هذا الفيديو وراه مباشرة بإذن رب العالمين رح أصور السحور كمان إن شاء الله. الله يتقبل مننا الجميع. الله يسعدكم، شوفناكم على خير وبنشوف بعض إن شاء الله على السحور. Bye bye.